السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي، الله يعطيكم العافية جميعا. كنا حكينا نحن في فيديو سابق عن المكثفات عن أعطالها، طريقة فحصها وأنواعها. اليوم في عنا فيديو جديد رح نحكي فيه عن المكنسة الكهربائية المنزلية. رح نحكي شلون أعطالها، تصليحها، وشلون طريقة إصلاحها. اليوم عنا هذا النوع من المكانس الكهربائية، هي بتكون موجودة بأغلب البيوت. هي طبعا احنا بس أخذنا القسم العلوي، القسم السفلي بيكون على شكل برميل صغير أو سطل صغير. عنا هذا النوع من المكانس حاليا إذا حطينا الفيشة بالكهرباء رح نشوف إنه ما عم تشتغل المكنسة. بص عنا زر الأون أوف تشغيل ما عم تشتغل. عندنا هون الزر الثاني هو الماكس والمين، هو التشغيل بأعلى طاقة أو بأخفض طاقة أو طاقة عادية. راح نكتشف العذر ونحاول نصلحه اليوم. راح نبدأ عملية الفك حاليا. عندنا بهذا النوع البراغي بيكون أو مكان الشد بيكون تحت المسكة. أول شيء نشيل هذه القطعة البلاستيكية اللي بتكون هي لحمات البراغي الصدى ما تصدي. عندنا 4 وحدات، هي الثانية. طبعا رح نحن نفكهم بطريقة تكون ما تسبب أي خدش للمكنسة من الطرف الخارجي. فكينا نحن عندنا هون ال4 براغي كمان رح نفكهم بالفك. نحن أصدقائي مثل ما حكينا قبل شوي فكينا هاي البراغي من هون، بيطلع المسكة بهذا الشكل. بعدين بيجينا الغطاء التحتاني نفكه بهذه الطريقة، بيطلع عنا هون أجزاء المكنسة. في عنا هون زر الإقلاع الرئيسي للتشغيل الأون أوف، وعنا الزر الثاني هو للاستطاعة إذا كانت قوية أو عالية. وبيجي عنا هون الميتور تحت. أول شغلة رح نفحص نحن المأخذ الكهربائي، رح نفحص إنه في كهرباء عم تجي من الكابل لا ما في كهرباء. نحط الفيشة هون نرجع نجيب عنا الأفومتر نحطه على الفولت المتناوب على 750، أو إذا في عنا قراءة 250 بنحطه على 250. نحن مبدئيا رح نحطه على 250 وراح نفحص نشوف في عنا تغذية جي ولا ما في تغذية. الكابل بيكون هو هذا الكابل تبعه. راح نفحص نشوف هون القراءة عنا الكهرباء جاي، يعني في 215 216 فولت، في مدخل كهرباء بس ولكن ما عم تشتغل المروحة المكنسة. راح نطفي هون ونشوف الزر الإطفاء، نشوف إنه المخرج ما في مخرج كهرباء عندنا هون، معناتها الطاقة سليمة ما في أي مشكلة. طبعا عندنا العزل بيكون أغلب بشكل عام حاليا. طبعا عندنا العزل محصور في الموتور حصرا. راح نشيل الكهرباء، راح نفك قطع الموتور ونشوف. طبعا اصدقائي نحن فكينا حاليا غطاء الموتور، بيطلع عندنا الموتور بهذا الشكل. راح نطالعه من مكانه. في عندنا الكابلين التغذية للموتور راح نفكهم كمان ونفحص الموتور. راح نشوف هذا الموتور عندنا بهذا الشكل، نشوف شو سبب العطل. اصدقائي نحن هون فكينا الموتور، راح نشوف نفحص الموتور نتاكد منه اذا كان ملف الموتور هو العاطل او عندنا هون فحمات بيكونوا احيانا هن السبب. على الاغلب راح نفحص هي احتمال، او على الاغلب يكون الفحمات. انا متوقع انه الفحمات يكونوا هن اللي خالصات يعني او منتهيات بدون غيار. بهالطريقه نحن بنفك الفحمات من هون. هذا النوع بيكون من هذا الشكل. في عندنا انواع ما بحسن نغير الفحمات، مضطر انه نغير الموتور بشكل كامل. الفحمه هون بهالطريقه بهالشكل رح نشيلها نفحصها ونشوف عندنا هون هاي الفحمه سليمه
ما هي ناقصة. نشوف الفحمة الثانية، نفك نشوف إنه الفحمة الثانية هي اللي متأثرة. يعني عندنا فحمة سليمة هون، وعندنا الفحمة الثانية مضروبة. بهذا النوع إذا كان متواجد عندنا الفحمات بنغير الفحمات، ما هو متواجد راح نضطر إنه نغير الموتور بشكل كامل. أصدقائي نحن هون عندنا مثل ما حكينا غيرنا الموتور، اضطرينا نغير الموتور لأن الفحمات ما هو متواجدة، فركبنا موتور جديد. وعندنا نحن هون براغي الشد راح نتأكد إنه مشدودات بشكل جيد. أولاً عدم إصدار صوت، ثانياً لتثبيت الموتور بمكانه نظامياً. نحن تأكدنا من عملية الشد، راح نركب نرجع الغطاء مثل ما حكينا أول شيء، حطيناه محله. في عندنا البراغي أطوار موجودات عندنا هون بالمسكة، بنحطهم بهذه الطريقة بهذا الشكل. راح نبدأ عملية الشد. أصدقائي نحن هون غيرنا الموتور، حاليا راح نجرب إن شاء الله تشتغل. نحن عملنا تجربة قبل ما نشوف بس، ولكن راح نشوف شغلة تجربة مباشر. أعطينا الفيشة بالكهرباء، كبسنا الزر هيك مطلوب. نرجع نشغلها مرة ثانية. عندنا المروحة شغالة حاليا، فيكم تسمعوا صوتها. ناخذ لأعلى درجة ونشغل مرة ثانية. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا المقطع الصغير. حاليا هي أول فيديو لأول مكنسة. طبعا في أنواع كثيرة من المكانس. إن شاء الله تعالى راح ننزل فيديوهات جديدة. أتمنى أنكم تشتركوا بالقناة وتعلقوا لنا إن شاء الله بنشوف. وأي استفسار نحن جاهزين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.